صلوا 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 على رسول الله. صلوا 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 على رسول الله. على النبي صلوا. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. متابعي قناة العلم المفيد ETL Tech، مرحبا بكم في درس جديد من الدروس التعليمية التي تقدمها قناة المفيد ETL Tech. درس اليوم سيكون إن شاء الله حول الجينيراتور AC و DC. شنو هو الفرق بيناتهم؟ و الجينيراتور غيال و الجينيراتور إيديال، شنو هو الفرق بيناتهم إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. كما يعني لا أنسى أن أذكركم، لا تنسوا الضغط على زر سبسكرايب، يعني لتشجيعنا لمواصلة يعني طرح الدروس التعليمية. بسم الله على بركة الله. Le générateur électrique est un dispositif permettant de produire de l'énergie électrique à partir d'une autre forme d'énergie par opposition à l'appareil qui consomme de l'énergie électrique s'appelle un récepteur électrique. Le générateur électrique أو باللغة العربية المولد الكهربائي هو un dispositif permettant de produire de l'énergie électrique. يعني هو واحد يمكننا نسميه جهاز ولا واحد الجهاز ولا واحد الآلة تمكننا يعني من تحويل واحد الطاقة إلى طاقة كهربائية. يعني كيحول لنا واحد الطاقة، يا كيما غتكون هاد الطاقة، حنا ما عندناش الضوء هاد الطاقة كيفاش غادي تكون، ولكن المهم كيحول لنا واحد الطاقة كيحولها إلى طاقة كهربائية. مثلا بالنسبة للطاقة الشمسية كيحول ليا بالنسبة لسميتو لي بانو سولار، يعني الألواح الكهربائية، الألواح الطاقة الشمسية كيحولوا ليا الطاقة الشمسية كيحولوها لطاقة كهربائية. بالنسبة لي توربين في لي ستاسيون، يعني في السدود الكبرى لي توربين كيحولوا ليا الطاقة الحركية كيحولوها ليا من طاقة حركية كيحولوها إلى طاقة كهربائية. هذا هو لو جينيراتور، يحول ليا طاقة يحولها إلى طاقة كهربائية. العكس ديالو هو لو ريسيبتور إلكتريك. لو ريسيبتور إلكتريك هو كياخد الطاقة الكهربائية كيحولها لطاقة أخرى. مثلا موتور إلكتريك محرك كهربائي وهو ريسيبتور إلكتريك. اش كيدير؟ كيحول لي هذيك الانرجي إلكتريك، كنعطيه هذيك الانرجي إلكتريك يعني طاقة كهربائية كنعطيها ليه كيحولها ليا لطاقة حركية، مثلا دورة ولا شي حاجة بحال هكا. هذا هو لو جينيراتور. العكس ديالو لو ريسيبتور. مفهوم؟ قال لك لو جينيراتور AC لو جينيراتور DC. لو جينيراتور AC يعني لو جينيراتور دو كورون التيرناتيف. مفهوم؟ لو AC هو لو كورون التيرناتيف، يعني تيار المتردد أو التيار الدائم. تيار المتردد، نبداو بالتيار المتردد. Le générateur AC va produire un courant alternatif. Donc بالنسبة للمولد الكهربائي الالترناتيف يعني كيولد لينا كيعطينا ان كورون الترناتيف. كنعرفو لو كورون الترناتيف اش فيه الفاز والنوتر. مفهوم؟ والكورون الترناتيف داك الالتيرنونس كيكون عنده واحد الفريكونس ديال تقريبا بحال هنا في المغرب 50 هرتز باغ اكزومبل. ممكن يكونوا في شي بلايص بحال لا فرنسا باغ اكزومبل حتى هما 50 هرتز. المهم لو كورون ملي كنقولوا جينيراتور التيرناتيف هو اللي كيبرودوي لينا، يعني اللي كينتج لينا يعني كيعطينا ان كورون التيرناتيف. فهم؟ اللي بالنسبة لو جينيراتور DC أو المولد الدائم يصح التعبير، هو واحد المولد كي فالو برودوير اون طونسيون كونتينيو، يعني يعطينا واحد الطونسيون اللي هو كونتينيو 0 فولت بلس فولت. مفهوم؟ هذا هو الفرق بيناتهم. هذا
هذا alternatif كيعطينا الكورون alternatif. هذا كونتيني كيعطينا لو طونسيون كونتيني. هذا هو الفرق بيناتهم. بون هذا هو لي سامبول ديالهم. Voilà le symbole du générateur AC. Voilà le symbole du générateur DC. Bon. Exemple. Le générateur AC. Les éoliens, les dynamos, les vélos. Les éoliens هما دوك المروحات اللي كينتجوا لنا الطاقة الكهربائية. مفهوم؟ هادو هما لي éoliens. هما كينتجوا لنا un courant alternatif. Les dynamos qui ينتجوا لنا un courant alternatif. Les vélos يعني الدراجات كينتجوا لنا دي courants الدراجات كينتجوا لنا دي courants alternatifs. Ces générateurs fournissent un courant alternatif ainsi qu'une tension alternative dont la valeur varie au cours du temps, en général de manière périodique. Les prises du secteur fournissent un courant alternatif. يعني هاد لي جينيراتور كيعطيونا واحد لو كورون التيرناتيف و واحد لا طونسيون التيرناتيف. كتفاري كنعرفو هنا داك سميتو كتفاري هاديك الالتيرناتيف كيفاري بواحد لا فريكونس كونستون. باغ اكزومبل 50 هرتز، باغ اكزومبل 60 هرتز. مفهوم؟ بالنسبه لي جينيراتور دي سي عندنا لي بيل، لي باتري، ainsi que les cellules photovoltaïques. Les cellules photovoltaïques هما les panneaux ديال الطاقة الشمسية. مفهوم؟ لي بانو سولير هادو كيعطيونا واحد طونسيون كونتينيو. فهمتي؟ يعني واحد طونسيون كونتينيو. داكشي علاش كنسميوهم دي جينيراتور دي سي يعني ديريكت كورون يعني كونتينيو. اسوسياسيون دو جينيراتور يعني كيفية جميع المحولات الكهربائية. عند بزاف ديال المحولات كيفاش نجمعهم. Il est possible de relier un ensemble ou plusieurs générateurs. C'est le cas dans les appareils qui fonctionnent avec plusieurs piles. Les générateurs sont en général reliés en série. يعني هاد المحولات اللي بغيتي مثلا دير محولات تجمعهم. فهمتي؟ مثلا باغ اكزومبل مثلا لي باتري. باغ اكزومبل لي باتري باش تاسوسي داك لا طونسيون ديالهم خصك تركبهم اون سيري. مفهوم؟ انا نعطيك مثال نشرح لك مزيان. باش تاسوسي عندك دو باتري باش يعني يكون عندك لا طونسيون سورتي هي لا طونسيون دو سورتي ديالهم هو لا طونسيون دو سورتي ديال الاول زائد طونسيون سورتي ديال الثاني. خصك تركبهم اون سيري. Pour que la tension des générateurs s'ajoute, il faut les relier par des bornes de signes différents, sinon leur tension se soustrait. يعني غتركبهم اون سيري بلوس vers le moins وكتاخد le moins ديال le premier lié avec le plus ديال le deuxième. هذا هو سيستم ديال l'association يعني جمع كيفاش تجمع لي جينيراتور باش لا طونسيون ماشي تملتيبلي وانما يتاجوت يعني تزاد. يعني تزاد لا طونسيون ديال هذا على الطونسيون باش ديك الطوب مثلا باغ اكزومبل عندنا واحد الجينيراتور كيخرج لنا 12 فولت وواحد اخر كيخرج لنا 12 فولت. حنا بغينا مثلا نخدمو بال 24 فولت دي سي. اش كنديرو؟ كنجمعوهم اون سيري لو بلوس ديال الاول فيغ لو موان ومن لو موان ديال الاول كيتروليا مع لو موان ديال الاول كيتروليا مع لو بلوس ديال الثاني. دونك يعني كيبقى لينا لو بلوس يعني كيبقى لينا لو موان كناخدوهم كنلقاو هنا 24 فولت. فهمتي؟ هذا هو l'association ديالها. Quelle est la différence entre un générateur réel et un générateur idéal? Un générateur réel هو واحد الجينيراتور كتكون عنده une résistance interne. مفهوم؟ كتكون عنده واحد المقاومة داخلية résistance interne. ياك لا طونسيون في لي بورن ديال لو جينيراتور اش كيساوي U moins RI.
E et sa force électromotrice caractérise le générateur est égale à sa tension lorsqu'il ne débute pas de courant. On voit donc que la tension au bord d'un générateur réel baisse lorsqu'il produit un courant plus intense. يعني كل ما هاد لا tension كي صغار ياك كل ما يعني هاد لا tension كي صغار كل ما لو جينيراتور كيعطينا بلوس دو كورون. كل ما لو جينيراتور كيعطينا دو كورون بلوس يعني لا tension ديالو كتولي صغيرة. بالنسبة للي جينيراتور ايديال هذيك لا ريزيستانس انترن ما كايناش هاد زيرو، ديما لا طونسيون كتبقى ديما هي كيلكو سوا لو كورون اللي كيعطينا لو جينيراتور كتبقى لا ريزيستانس هي مفهوم. كنتمنى النشر يكون مفيد، وان شاء الله حتى الفيديو القادم ان شاء الله. ما تنساوش تابونا في القناة، ما تنساوش الضغط على زر سبسكرايب، الضغط تفعيل زر الجرس يعني كي توصلوا بكل جديد في القناة. يعني إلا كاين شي واحد عنده شي حاجة ما فهمهاش، شي درس بغا مثلا كيقرا بغا يفرح ويفهمو مزيان ما فهموش، حط ليا كلشي في الكومونتير، انا ان شاء الله غادي نبحث ونقلب ونجيب لك ديزانفورماسيون. كاين شي واحد مثلا عنده شي بروبليم في الخدمه يصيفط ليا مرحبا، نشوف الا كان عندي لا بوسيبيليتي باش نجاوب داكشي اللي بغيت، ما كانش غنقلب ونشوف تلقى الحل ان شاء الله. يعني اتمنى ان ينال الفيديو اعجابكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.